سلام. هاد العام كابريس دار لي تحدي وقال لي لازم عليك توجدي حلوة اقتصادية ماشي مكلفة واكيد بنينه. انا قبلت وراح نقدم لكم هاد le gâteau sans cuisson goût سنيكرز. خديت paquet تاع الكاطو ذوق شوكولا، زدت شوية كاوكاو محمص، جوزتهم في ال hachoir، زدت على الخليط مغرفه كبيرة كاكاو، زوج مغارف زبدة دايبه ومغرف ولا زوج هاد le liquide caramel choco تاع كابريس. ريحتو داتني بعيد بعيد. نعمر les caissettes تاعي وبكاس ولا بكاش حاجة حاولوا تعبزوهم باش نديرو حفره. نحطهم 15 دقيقة في ال congélateur باش يشدوا روحهم ونروح للتزيين. حطيت الكاوكاو مكسر خشين في كل حبه ومغرف صغيرة تاع كراميل toffee راح يمد لهم ذوق الشباب. زينت بحبيبات تاع الكاوكاو ودردرت la fleur de sel. متعه واستمتاع، تحسوا راكو تاكلوا في سنيكرز. شوفوا لي شحال شابين، جربوهم وريولنا. وكابريس راهم داير لكم concours وين تربحوا 40 pétrins. ادخلوا شوفوا شروط المسابقة. à d'autres recettes، سلام.